أنا اسمي نورة جمعة منصور، فرقة رابعة كلية زراعة جامعة المنوفية، قسم هندسة زراعية، أحد سفراء المناخ الدوليين. أنا سمعت عن الرحلة دي من إعداد القادة نفسها وسياسة العقيد مدير التربية العسكرية، مديرية التربية العسكرية، وحبيت أشارك فيها عشان أنا دوري كسفيرة مناخ إن أنا كل المصانع الموجودة في الجمهورية وكل المشاريع القومية اللي بتتعمل إن أنا أشوف إيه الجديد، وهل هم بيطبقوا فعلا أحدث التقنيات أو لأ، هل هم بيحافظوا على البيئة ولا لأ، كل الماتيريال بتاعتهم صديقة للبيئة أو لأ، كل الكلام ده. الصراحة لما رحنا هناك انبهرت بكم المصانع التابعة للشركة، وازاي ان في اي جائحة كانت بتحصل كانوا بيقدروا ان هم يعدوها وبتفوق، وازاي ان كل حاجة قادرين ان هم يعملوا لها مليون حساب. مش بس يعني اعمل مصنع الفلاني ده فبنتج كذا، الاهدار او الحاجة التانية اللي بتطلع ملهاش لازمة فخلاص هسيبها، لا هم بيستفيدوا من الحاجات التانية كمان. على سبيل المثال كان في مصنع لصناعة الكلور، وهم هناك بيبقى في شق بتاع الكلور بيطلع، وفي نفس الوقت في شق تاني هيدروجين كان بيطلع. في الأول كانوا بيسيبوه في الجو، بعد كده بدأوا إن هم يستغلوه في صناعات تانية، وبدل ما كانوا المفروض الصناعات التانية دي مبنية على الغاز الطبيعي، لا بدأوا إن هم يستخدموا الهيدروجين ده، بدأ إن هو بديل لحاجة تانية، وبقينا إحنا حاجة متقدمة على مستوى العالم. كل المصانع تقريبا شغالة بجودة وبتكنيك عالي جدا، حافظوا على البصمة الكربونية بشكل جبار، بداية من اللاندسكيب وكل الماتيريال الثانية وإدارة المخلفات، وإزاي إن هم قادرين إن هم يعملوا حساب فعلا لكل نقطة في المصانع كلها. فكرة التحكم في كل حاجة تكنولوجي حديث بشكل جبار، غرفة تحكم قوية جدا لكل نوع من أنواع المصانع اللي عندهم. أنا انبهرت الصراحة، وما كنتش على دراية إن ممكن عندنا هنا في مصر تكون وصلنا للتكنولوجي دي. أنا تابعت الكلام ده وشفت الكلام ده بره مصر، لكن في مصر ما كنتش أعتقد إن احنا نوصل لحاجة زي دي أصلا. طيب فإنجاز حرفيا نورة، بمعنى وانت الكلمة. طالبة في كلية الزراعة جامعة أيوه. المنوفية، دراسة الزراعة انعكست عليك ازاي او فادتك ايه في حياتك كطالبة عايشة في المجتمع؟ هي فادتني كتير، بداية من إن أنا كنت طالب بحث علمي عادي، مجرد مشكلة بشوفها في المجتمع فببدأ إن أنا أحلها بطريقة بحثية، وندخل مسابقات ومش عارف إيه كلام من ده. لما دخلت الكلية لا، بدأت إن أنا أركز أكتر على الجهة الزراعية، ومن إن أنا درست تخصصات كتيرة جدا جوه الكلية، بدأت أفكر هو إيه التخصصات دي نربطها إزاي والدولة بتفكر إزاي. بدأت أسمع عن مصطلح التنمية المستدامة، ومصطلح التنمية المستدامة درسته كويس قوي، عرفت 17 هدف كويس قوي، لحد ما وصلت للعامل ال 13 أو الهدف ال 13، وهو عامل المناخ، اللي خدني في عالم تاني تماما، وهو التغيرات المناخية، القضية اللي العالم كله بيتكلم فيها، من أبحاث ومقالات ومؤتمرات وندوات وحفلات، لحد ما وصلت إن أنا أكون أصغر سفيرة على مستوى العالم، سفيرة مناخ على مستوى العالم من منظمة إنرود التابعة لمعهد MIT جامعة كامبريدج في الولايات المتحدة الأمريكية، وإني أكون خامس مصري يحصل على السفارة دي. دوري كسفيرة لا يقل أهمية عن أي حد في أي دولة تانية، أو عن أي سفير في أي دولة تانية. بنحاول بقدر إمكاننا إن احنا ننشر الثقافة والوعي. من وجهة نظري إن احنا مشكلتنا في مصر مش مشكلة القضية بحد ذاتها قد ما هي مشكلة وعي وثقافة، وأتمنى إن احنا في حين أو في فترة قصيرة جدا نقدر إن احنا نحل المشكلة دي وننشر الوعي والثقافة على الأقل عند المتعلمين والطلبة الجامعيين، لأن دول أهم فئة أعتقد.